عسلامة الناس الكل. أول حاجة نحب نقدم روحي للناس الكل. أنا آية دباش، تلميذة بالمدرسة الإعدادية بالسلطنية أونيفيام عني. حبيت نقدم شكر خاص لكل أعضاء جمعية ستام، وخاصة مدام هجر قطاطة اللي هي كانت ديما مساندتني وديما تشجع فيا زادا باش نشارك في كومبيتيشنات المنظمة من قبل ستام، وكانت هي ديما اللي توجهني وكل شيء، يعني نحب نشكرها برشا بالحق. به اليوم في الفيديو هذا أنا نحب نفسر مراحل التطبيق اللي عملته هلا ورمضان. أنا عملت التطبيق هذا باللغة الإنجليزية على خاطر أول حاجة على خاطر أونجلي هو لغة معناها عالمية متفقة عليها عالميا، وزيد على خاطر أن اللغة هذه بالنسبة لي معناتها أنا نحب برشا اللغة هذه وديجا نستعملها برشا وكل هيك علاش أنا خيرت نعمل هكاكا. به أول حاجة باش نعملوها هي نحلو on va commencer un nouveau projet. مثلا أمامنا داكا. به كما نعرفوا اللي رمضان هو شهر فضيل وشهر عظيم وكل، دونك لازم نكثروا فيه من الطاعات ونبعدوا على الخطايا وكل شيء. به وأهم حاجة في رمضان اللي هي القرآن والدعاء والصلاة كي بطبيعة أكيد، بخلاف رمضان ديما في الأيام العادية. الزكاة والصدقات نكثروا من هذا من الكل، احنا ديما نعملوا في الأيام العادية أما نكثروا منهم هذوما. دونك أنا في الابليكاسيون هذه حاولت نجمع بين هذا من الكل. مثلا عملت هي تتكون من الابليكاسيون هذه من 6 سكرين. حاولت في كل سكرين نعمل حاجة. مثلا عملت سكرين الأوقات بتاع الإمساك والإفطار لكامل شهر رمضان في صفاقس وفي كامل الجمهورية، على خاطر اللي يستعمل الابليكاسيون هذه نجم ما يستعملهاش، نجم اللي يحل الابليكاسيون هذه ما يكونش صفاقسي كاو نجم يحلها تونسي، دونك هو لازم يستفاد منها زادا. دونك أكا علاش أنا حاولت نزيد معناتها الأوقات في لكامل ولايات الجمهورية. أيضا حاولت معناها عملت دعاء، حطيت سكرين خاصة بالدعاء الخاص لرمضان. دونك باش اللي يحل نجم اللي يحل الابليكاسيون هذه او كيقرا الدعاء نتاعو وكل شيء من غير معناها ما يدخل يلوج في الجوجل ولا حاجه كل شيء. به عملت دو بتي جو اللي هما يخليونا اللي فما واحده تورينا شنو الحاجات الخايبه اللي لازمنا نبعدوا عليهم، دونك اللي هما الخطايا اللي لازم نجنبوهم لو ماكسيموم في هذا الشهر الفضيل، و حاجات ما تشمية الحاجة الباهية اللي لازمنا نبجلوها على كل الحاجات في معناها في هذا الشهر في رمضان. Donc on va voir les étapes de création de cette application. به أول حاجة باش نبداو نعملو سكرين الأولى. به دونك سكرين الأولى هي الانترفاس برينسيبال بالنسبة لأي ابليكاسيون باش نلقاوها. دونك على خاطرها هي اللي بتكون فيها نقولوا احنا مثلا عنوان لو تيتر دو لابليكاسيون، دونك اللي باش يدخل لها باش يفهم هي علاش تحكي من العنوان نتاعها. دونك اول حاجه نعملوها في السكرين هنا نحطوا الالينيمون اوريزونتال ديما سونطري اللي في الوسط، هو كل واحد كما يحب، اما انا بالنسبه لي في الابليكاسيون نتاعي باش نحطها سونطري. نسحقوا لابيل باش نكتب فيها هلو عملوا. دونك نحطوها جراف، taille de police 25, le type de police bien, et le couleur de fond un orangé et le couleur du texte bleu aussi. L'âge rempli par an
ou l'alignement du texte centré. Maintenant, on voit la disposition. On va choisir l'arrangement vertical, l'auteur rempli par an et largeur aussi. باش نستحقوا اللعبة الأخرى كيف l'arrangement vertical نحطو l'alignement vertical l'horizontal متاعها centré. اللعبة باش نكتب فيها by A باش معناها اللي يحل الابليكاسيون باش يعرف هي معناها شكون اللي يسمعها الكل. بعد نحطو gras régler la taille de police, le type de police aussi et le couleur. أنا خير نحطوهم même couleur هي والتيتر. باهي دونك حاجة أخرى l'arrangement vertical باش نحطو لها image الجمالية متاع سكرين أصلا باش هي تدل أكثر على رمضان معناها. هنربط فيها باهي. كما نعرفو احنا باش نتعداو من سكرين لسكرين لازمها تكون فما بوطون سويفون ولا حاجة. دونك انا باش نعمل اورلوج هنا باش هي تعدينا للسكرين الثاني. دونك كيفاش باش نبروغرام معناتها نحط هذه الاورلوج. دونك بالبوطون هذايا وقت احنا باش ننزلو على البوطون هذايا اول حاجة باش يخرج الصوت معناتها انا باش نتكلم نستحق الليكتور اي en même temps l'horloge باش تكون معناتها تبدا عاد تنزل كل شيء من 5 jusqu'à 0. دونك نسميو بوطون كليكي باش اللي يجي قدامه كل شيء باش يعرف على شي ينزل باش يضغط السكرين اللي بعده. دونك لازم نسميو لي بوطون. دونك couleur de fond bon. باش نتحقوا لابل باش تظهر لنا فيها معناتها الوقت معناتها وقت ننزلو على البوطون باش يلقى وين يظهر معنا. لازم نحضروا له بلاصه باش يظهر فيها. باهي دونك نحطو له hauteur 7% et largeur 10. couleur de fond نديرو ميم كيما البوطون. توا نحطوها انفيزيبل باش ما تظهرنا لابل كي ننزلو على البوطون. الاخرى نجمو نبدلو الفورم زادا نتاع البوطون. هنا نحطوها مثلا اروندي. باهي دونك نجيبو الليكتور نعمل ميديا. On passe maintenant à la partie programmation. أول حاجة lorsqu'on clique sur le bouton donc حاجة أخرى نسيتها لازم الأغلاج ديما نحطوها من هنا من الديزاين بروبريتي. هنا أنا نسيت مجبتش الأغلاج سامحوني. الأغلاج باش نلقاوها في الكابتور
دونك نحطوها من هنا كرونومتر اكتيفي رجعوها ديزاكتيفي. Quand je clique sur le bouton 1, mettre horloge, chronomètre activé à vrai. Vrai, نجيبوها من logique. Et mettre label 3 visible à vrai. Donc visible à vrai. نعملو variable نسميه مثلا global timer هنا A5. donc ouais. Ouais. donc هنا نعملو si global timer inférieur à 0 ouvre un autre screen 2. donc on ajoute un autre screen 2. donc si global timer inférieur à 0 ouvre un autre screen notre écran screen 2. donc screen screen de S majuscule screen 2. c'est bon. Sinon donc mettre label 3 texte à global timer et mettre global timer à -1. donc في كل مرة هيك الفاريبل اللي هو 5 كل مرة -1 jusqu'à 0. donc مازلت لنا juste lecteur نجيبو من البيبليوتيك لأن باش نعملها donc أنا سميتها donc نسمح لكم معناها شنو أنا باش نقول وقت نزلوا على البوطون هكا donc wishing everyone a happy Ramadan. donc نبروغراميو هكا lecteur زادا donc quand bouton à cliquer appeler lecteur 1 commencer. donc هكا كملنا screen الأولى design programmation. donc on passe maintenant à la screen numéro 2. donc screen numéro 2 علاش تحكي هي هذه اللي باش نعملوا فيها كما قلت انا ساعتها كيف صرت
كيف تاع الابليكاسيون شنو فيها، هذه اللي فيها الوقت معناها نتاع الامساك والافطار. دونك باش نسحقوا على الاول دو بوطون. البوطون الاول باش نكتب فيه constipation time for the first day، معناها وقت الامساك في اليوم الاول لرمضان. دونك كيف باش يظهر الوقت اللي هو 53 دقيقة تاع الصباح معناها الأول نهار معناها في رمضان. والبوطون الثاني اللي هو باش يكون فيه breakfast time for the first day اللي هو وقت الإفطار، اللي هو كان أول نهار 7 تاع العشية الكل. بعد باش نستحقوا دو كذا كوشي. دونك الكذا كوشي الأولى اللي هي باش تكون الأوقات متاع رمضان معناتها الإمساك والإفطار في صفاقس، والكذا كوشي الثانية اللي هي باش تكون معناها الأوقات في كامل الجمهورية. احنا نكتبو for the first day. كالعادة couleur de fond. Un truc de polystyrène, voilà. Et la forme, on l'a arrondi. On va كمل تحقق لابيل اللي هي باش نكتبوا فيها مع بعديك الوقت. دونك هي باش تكون انفيزيبل على خاطر الوقت احنا باش نزرعوا على البوطون. هي باش تظهر معناتها الوقت اي او ميم طون معناتها صوتي اللي انا باش نقول هكا constipation exam for the first day باش نسحقوا يعني lecteur le lecteur pour les deux boutons. Donc bouton numéro 2, breakfast time. For the first day. Donc, couleur de fond. Et la taille de pot. Et la forme arrondie. On montre là-bas. Deux autres labels pour l'espace. Pour l'espace. Non. L'espace entre le premier bouton et le deuxième bouton. Le deuxième bouton et le deux cases à cocher. Donc l'auteur 1%. دونك هنا ثاني باش تكون خدمة منظمة باش في البروغراماسيون ما نضيعش معناها على خاطر مش كيما في الديزاين كيما في البروغراماسيون لازم تكون خدمة منظمة نسميو كل كومبوزون اسمه معناها. دونك نجمو نسميو الأول first time اللعبة الأولى اللي باش تظهر فيها معناها الوقت نكتبو فيها time لعبة نغطوا espace bouton de second time
label time 2. label الرابعة هي السبيس الثانية اللي يهمكم. والليكتور الأول كيف هو معناتها الفيرست دايم، دونك نجم نكتبو first هكايا. هادي second نوليها دو. باهي توا باش نستحقو دو كذا كوشي. دونك اوكي الأول باش نسميوه other times رمضان إنسفاكس، معناتها الأوقات الأخرى للإمساك والإفطار في لرمضان في صفاقس. دونك other times ثاني اسمها times in the others countries، معناها الأوقات للولايات الأخرى. معناها نعم هاي التاج العادة متاع كل وحدة. دونك نجم هي 15 باهي. نسحقو توا من disposition arrangement horizontal باش نحطو فيها l'afficheur web. دونك large في البارنت نحطو l'auteur 37 هكايا باش تاخد بلاصة لنا للبوتون سويفون اللي باش يعدينا للسكرين الأخرى. دونك هي نسميها suivant. Donc on efface le texte et l'image. Donc non. Déjà on a سميته next. Et le jeu 20%. Donc هكا مريقل نجيبو l'afficheur web. Maintenant on passe à la programmation de screen numéro 2. Donc أول حاجة باش نبروغراميها لهنا les deux boutons. Donc bouton numéro 1 quand first time اللي هي البوتون numéro 1 click. أول حاجة on va appeler first 1 commencer معناها appeler le lecteur numéro 1. باهي ثاني حاجة mettre time 1 هذه visible à vrai puisque هي كانت احنا ديجا حاطينها invisible. donc à vrai et mettre time 1 couleur de fond نجم نحطوها couleur violet مثلا violet. اوكي ولا افتح شوية هكا. كيف بالنسبة للبوتون نيميرو 2 دونك جوست نبدلو. اوكي دونك هذه
On va programmer les deux cases à cocher. Donc, quand case à cocher numéro 1 changé, on a si case à cocher numéro 1 vérifié. Donc, je vais vérifier. Appeler l'afficheur web. هذه. دونك هنا باش نجيبو اللين نتاع السيت اللي احنا حاجتنا بيه. دونك اول حاجه احنا كذا كل شيء اللي احنا قلنا اللي هي اوقات معناها الامساك والافطار في صفاقس. دونك انا ديجا حل سيت. دونك هذه هي ديجا هنا مكتوبين. Alors pour la première semaine هذه شهر كامل. Donc on va copier le lien. Okay. On va coller ici. Sinon donc هذه تولي فراغ. دونك شنو معناها هذا؟ دونك كي ننزلو احنا كي ننزلو كذا شيء اول مره. دونك باش تظهر لنا اللي هذه وقت نعاودو ننزلو عليها مره اخرى تظهر لنا فارغه. هيك علاش احنا عملنا هذه في السينو. دونك كيف بالنسبه لكذا كل شيء نيميرو 2. دونك هكا كذا كل شيء نيميرو 2 جوست اللين باش يتبدل. Donc, prendre casa cocher. Si casa cocher active, non? Vérifier un route mesh activé. Donc, on a un des liens. Déjà مكتوب. Ok. On a Tunis, on a Ariana. Donc, كامل الولايات. On a copié le lien. Et on va coller ici. آخر حاجة تو اللي هي le bouton suivant. Quand je clique sur le bouton suivant, on ouvre un autre screen. اللي هي screen numéro 3. Donc, screen numéro. Donc, voilà. Donc, S majuscule. 3. Maintenant, on passe pour le screen numéro 3, le design. بالنسبة للسكرين هذا يحكي على لعبة صغيرة كمان هكا على الحاجات اللي نجمو من الخطايا هما خطايا معناتها نجنبوهم في رمضان. دونك انا في السكرين هذه باش نعمل كيما نقولوا احنا حاجات باهيين نعملوهم معناتها كيما قلنا طاعات معناتها ولا حاجات ناخذوا على العلم حاجات باش ناخذوا عليهم حسنات وحاجات الاخرين اللي هما يسموا معناتها هما حاجات خايبين باش ناخذوا عليهم بطبيعة سيئات واصلا ما لازمنا نتجنبوهم بجملة ما نعملوهمش. دونك نبداو في الديزاينر بتاع سكرين نيميرو 3 بعد نتعداو البروغراماسيون.
دونك كالعادة l'alignement horizontal نحطوها centré باش تحققوا على تروا لاباس. دونك نيميرو 1 باش نكتبو فيها in Ramadan we must avoid، معناها في رمضان لازمنا نتجنبو. نكتب على الأول Ramadan we must avoid. الثانية هي the question يعني السؤال click the right answers. correct the right والثالثة أنا قلت فيها these are three correct answers، معناها فما 3 إجابات صحيحة. على خاطر معناتها باش ما يجوجمش معناتها شكون اللي يدخل مثلا يبدا ينزل مثلا ما يعرفش قداش من إجابة صحيحة وكل شيء، قداش مازال قداش شنو باش ينجم يتعدل السكرين اللي بعد. على خاطر ما ينجم يتعدل ما يجاوب على الإجابات الكل، ما ينجم يولي معناتها البوطون سويفون اكتيفي ما يجاوب على 3 إجابات. هيك علاش انا حبيت نبين باش نقول اللي فما 3 اجابات صحيحه باش اللي يلقاهم 3 اجابات دونك يعرف اللي هو يتعدل السكرين اللي نيميرو 4. دونك there are 3 correct answers. دونك هذا نحطو كولور دو فون. ok donc c'est bon. là je dois remplir par un كيف l'alignement du texte نحطوها centre. bah هذه كيف نعملو لها couleur de fond كمان هكا. taille de police le type de police تو gras هذه زادا le même. voilà توا تحققوا alignement vertical فيها تغوى معناتها arrangement vertical فيها تغوى arrangement horizontal. donc là je remplir par un. هذه pour le moment نحطوها زادا كيف اوكي. دونك كالعادة اوكي اوكي. دونك كل وحدة باش نريقلو لها نوتر الى لارجور. دونك هذه هكا
وفي كل arrangement horizontal نستحقوا 2 boutons. دونك لي دو نحطهم لون بلوبارون باش يبداو زوز متوازيين معناها متساويين هكا. هادوما زوز كيف كيف. باهي البوطون الاول باش نسميوه gossiping. دونك gossiping هذه حاجه خايبه، دونك اللي هي تسمى النميمه بالعربي. دونك وهذه تسمى اللي هي اصلا النميمه هي تسمى من الكبائر. دونك هذه بالحق لازم نتجنبوها، مش كان في رمضان. دونك هنا نكتبو gossiping. به بوطون نيميرو 2 اللي هي الزكاة. دونك تاخد كما هي حتى بالانجلي. بوطون 3 prayer اللي هي الدعاء. هنا cursing الشتم. بوطون نيميرو 5 seeking forgiveness، معناها الاستغفار، طلب المغفرة كل شيء. هي تسمى حاجة باهية. Et le dernier bouton, non, sensing اللي هي الخطايا بصفة عامة معناها. لو رجله تاي متاع كل بوطون. اوكي باهي. دونك نحطوها كانت على خاطر خرجت البوطون. باهي دونك هنا باش نستعملو في السكرين هذيا او في الجو هذيا معناها نوتيفيكاتور. دونك وقت باش ننزلوا على دونك على الاجابه الصحيحه اللي هي مثلا اللي هي توا هنا في الاولى في الاولين هذوما زوز عندنا gossiping هي الصحه معناتها هيك الحاجه اللي لازم نتجنبوها. دونك وقت باش ننزلوا عليها معناها باش يجينا نوتيفاي باش يقولنا اللي هي is the correct answer. تنجم تتعدى معناها للي بعدهم هذوما زوز. سينو كان باش تنزل على الزكاة اللي هي الحاجة باهي. دونك لازمنا ما نجنبوهاش. دونك يجي كيف يجي النوتيفيكاتور باش يقولك try again معناتها ما هي the correct answer. كيف معناتها لهذوما زوز كل واحدة منهم. دونك وأنا عملت حاجة أخرى بخلاف إنه نوتيفيكاتور. ما أنا قلت فما ديجا فما 3 there are 3 correct answers.
دونك باش مثلا نجاوب على gossiping بعديك جا الهنا معناتها جا هذوما زوز ونسى شنو هي معناتها انه شو لقى اجابه صحيحه ولا لا، بما هو خاطر هو ما يعرفش اسكو الاجابات باش يلقاهم، خاطر اي واحد باش يجي لبالو انه في كل واحده باش تجي اجابه، نجي نقول فما زوز الفوقانيين زوز يمكن صح كل شيء. دونك عملت انه الاجابه الصحيحه بعد ما يجي زاد النوتيفيكاتور باش تلقى خضرا معناها avec la couleur vert، والغلطه avec la couleur rouge بالطبيعه. دونك هنا تلقوا النوتيفيكاتور هذه نحطوها اوكي هنا بالطبيعة زاد تحققوا البوطون اخر على خاطر البوطون هكايا باش عندي سكرين اخرى بوطون سويفون ولا بال بور ليسباس هذه باش نعملوها باش يجينا البوطون ما يقعدش، باش يجينا البوطون لهنا اللوطة ما يقعدش غاديكا. دونك نحط كي افون بوطون دونك l'image كالعادة l'auteur 15 personnes et largeur 20. نجمو لاباس زادا نقص نحطوها 17 هكايا باش تولينا البوطون مريقل. باهي نضمو توا لي نون دو كومبوزون. دونك البوطون الاولى اللي هي gossiping دونك نعملو لها true، نسميوها true خاطر هيك هي الاجابه صحيحه، واللي تحتها false. بوطون ثالثة كيف هذه false على خاطر كيما الدعاء حاجه باهيه. بوطون كاتالوجيا true. ندير بوطون suivant اوكي نجمو نزيد arrangement vertical هكا قد هي ولا لي بوطون هكا. دونك توا تعدل بروغراماسيون بما انه ديزاينر حاضر. دونك نبداو اول بوطون اللي هو اللي سميتو انا ترو. دونك comme bouton un clic, donc on va appeler le notificateur. On va mettre true couleur de fond à vert, couleur vert. أغمق شوية. Donc message هنا good petite it's the correct answer.
تكست بوتون. اوكي. باهي، حاجة أخرى، بوتون سويفون لازم يكون activé à faux، باش وقت كان هو مش أي واحد كان مثلا نقولو جاوب على الأولى وكهو حب يتعدى الكلمة الأخرى، لا ما يتعدى، لازم يكون ديزاكتيفي، ما يتعدى كان ما يكمل tous les réponses. Donc نعمل دوبليكي pour la deuxième اللي هي true peu، هي الثانية اللي هي true peu. أما هنا نحطو في هذه بوتون سويفون اكتيفي افري، على خاطر هي اخر حاجة دونك يولي هو اكتيفي. توا نتعداو الفورس. دونك اول حاجة كالعادة متر، البوتون اللي هي نيميرو دو، كولور دو فون روج لأن هي إجابة غلطة، دونك روج. Et on va appeler le modificateur. Donc, المسج اللي باش يقولو اللي هو باش يقول no التيتر try again text bouton. اوكي كيف كيف نعمل دوبلي حاجة أخرى زادا كيف كيف le bouton suivant activé à faux. On a dupliqué وليترون bouton نخرج هكا. وهنا بالنسبة لهذوما الغلطين كلي أنا مسميتهم فولس كلهم شقعت فيهم البوتون سويفون كلهم شقعت فيهم ديزاكتيفي. دونك هنا نبدلو باش تخدم هنا لازم ديما تبتو في الأخطاء في البروغراماسيون، حتى رقم معناه ينجم يخدمش بروغرام. دونك وآخر حاجة on va programmer le bouton suivant كالعادة. quand suivant clique alors on ajoute un autre écran screen 4 ثانية يخدم لنا screen 4 الأول. ok donc on ouvre un autre écran, notre screen numéro 4. ديما اسمها جوستيس screen 4. دونك هكا نكونو كملنا screen numéro 3. توا باش نتعداو للديزاين تاع screen numéro 4. دونك سكرين نيميرو 4 سكرين هذه علاش تحكي باهي كيما سكرين 3 عملنا فيها شنو هما الحاجات الأخرى لازم نجربوها. توا سكرين هذه تحكي شنو هي الحاجة الباهية أنا عملت فيها حاجة برك باهية معانا ثم هي حاجة برك باهية ما هذه حاجة برك تساوي الحاجات الكل معانا اللي هي القرآن. دونك حاجة مهمة برشا القرآن في حياتنا سوا مش مهمة كان في رمضان، هذه مهمة ديما في حياتنا القرآن اللي بلا بيه
دينا ما يسوى حتى شيء، هو والصلاة. دونك هنا دونك كيف لعبة صغيرة. دونك نستحقو دو كالعادة كي نحطو l'alignement horizontal centré de la tête. نلعبو numéro 1. C'est une question. Donc, which activity this boy can participate before the breakfast time in Ramadan? Donc, شنو هي l'activité معناتها؟ شنو هي شنو بالعربي كذا؟ دونك شنو هي l'activité اللي طفل معناتها طفل ينجم معناتها سوا هو مش كان طفل معناها ينجم أي إنسان. شنو هي معناتها l'activité اللي ينجم أي إنسان يمارسها قبل قبل أنا عملت قبل الإفطار في رمضان. هو مش كان قبل الإفطار، أما أنا جوست في السؤال اللي عملت هكاكا. دونك نكتب السؤال. This boy can before in Ramadan. دونك بعد رجلوها تشا به. اللعبة الثانية باش نكتبو فيها move the boy to the correct picture. معناها حرك الطفل إلى الصورة الصحيحة. دونك بعد نكمل باش تسألنا توا قاعدة نفسر بالسؤال سؤال لين بعديك نستكشف شنو على شنو هذا من الأسئلة على شنو يحكي شنو يقصدوا معناها. move the boy to the donc alignement du texte de entre وهي إذا كيف تعمل جرا تولي هذه نعطيها كيف باش تولي مليكة. سي بون. باهي دونك توا باش نسحقو كادر و image du temps. كادر image du temps. donc là je remplis le panneau. on attend pour le moment زادا كيف كيف. donc cadre image du temps. ok donc image الأولى
الواجهة الثانية بول هي كرة. دونك الإيماج الثالثة الإيماج الرابعة الأخرانية اللي هي تصويرة متاع كاسك. نجم نبدلو العملات كما هكا. دونك توا نقراو حساب زادك العادة البوطون سويفون هكا. ندورو ليماج تاعو. دونك voilà. Bah, maintenant on va à la programmation de cette screen. دونك المطلوب في السكرين نيميرو 4 هي كما قلت معناها شنية الاكتيفيتي اللي نجم الطفل هذايا يمارسها قبل. انا كتبت قبل شق الفطر هذا في رمضان. دونك هنا عنا 4 3 ايماج لوتان معناها دايرين بيه الكل. هنا كاسك معناتها شو اسمه هنا. أنا هنا زاد كرة وأكثر حاجة مغرومين بيها الولاد معناتها كل ديجا. هنا عندي خويا ديما زاد يتكور في الوقت هيك بالضبط. علاش ديجا أنا كتبت قبل شق الفطر وهنا كتب قرآن. دونك الحاجة بالطبيعة الحاجة الباهية والحاجة المحبذة نمشي ولا الكل هي بالطبيعة القرآن. دونك هنا وقت نحركه معناها طفل كان باش يمشي للكاسك وإلا للكرة وكل شيء بشي تكست سبيتش باش يقول تكست بارول باش يقول try again. دونك وباش يرجع هو وين كان معناها لهنا. والبوتون سويفون باش يكون ديزاكتيفي. وكان باش هو اللي اي واحد باش يخدم الابليكاسيون هذه والسكرين هذا معناها وكان باش يسطول للقرآن بالطبيعة باش يقولوا well done معناتها التكست بارول وباش زوز باش يوليو ديزاكتيفي نولي البوطون سويفون اكتيفي يتعدل السكرين نيميرو 5. هذا هو معناتها البيوت نتاع السكرين هذه معناها والمراقبة تاعها. هذا بارتي بروغراماسيون. نسميها نحنا ما نظمناش هنا نسميها. دونك اول حاجه نسميها هي بوي بوتون دو بول هي ميوزك هذه هي تمام.
مش هكيتو اللي يحبوا عندنا نظمه. دونك أول حاجة باش نحطو هيك طفل معناها يتحرك كيما نحبو نحركو احنا معناها. دونك في الكادر هكايا نتاعو وين احنا نحبو نحركو يتحرك. دونك نعملو كون بوي غيسي. دونك نعملو لهنا ابلي هذيا دونك ابلي الا دونك x actuel et y actuel. دونك هكايا باش يولي هو يتحرك كيما نحبو احنا معناها في الكادر هكايا كيما انت تحب تحركو معناها الكل. باهي تو باش نبرمجو اللي انا كنت نحكي فيه ساعتها معناها كيفاش معناها كيفاش اللي كي هو باش يتلاقى معناها بالليزيماج سبريت الليزيماج اللي تاع اخرين معناها كيما الموسيقى معناها والبالون معناها كيفاش هو باش يرجع وين كان معناها في الاكس والجريك اول وحيد اللي كانوا. وكيفاش حاجه اخرى نسينا تكست بارول. دونك هنا الميديا هكايا. دونك هنا به وكيفاش زاد كي هو زوز باش يوليو انفيزيبل معناها القرآن معناها وطفل كي هو الوقت يمس معناها ليماج اللي تاع هكايا. دونك مادام هنا عملنا كون بوي كليسي هنا تولي كون بوي collision avec. Donc si هذه si obtenir هذه autre égal هذه كوران معناها وقت اللي هو يمس هكا ليماج لوتان هكيا. دونك mettre boy visible à faux. كيف بالنسبة ليماج سبريت الأخرى اللي هي القرآن كيف فوق. وهنا يولي texte à parole. Donc mettre texte à parole langue anglais على خاطر كامل نعمل شكله ينطق باللغة اللي يحب عليها ساعات. هنا باش يقول well done. دونك يولي توا لهنا البوطون سويفون تاعنا يولي activé à vrai. Sinon donc mettre texte à parole
كيف anglais. المرة هذه باش نقول try again مش well done. donc try again. وهنا appeler boy aller à نرجع لهنا نرى l'x والy. donc x لا طبعا غلط. دونك هنا نسحقو مش هذوما. dix et وهنا البوطون suivant désactivé. ok donc ok فوق. وآخر حاجة quand je clique sur le bouton suivant on passe à la 5e screen. ok ouvre notre écran. Screen numéro 5. Donc, maintenant, on va passer à la screen numéro 5. باهي سكرين هذه هي اللي تحكي على الدعاء. دونك هنا باش نستعملو كذا كوشي اللي هي باش تفي معناتها افيشار ويب. هما باش يفيشيولنا معناها السيت هذايا معناها اليوم نتاع السيت هذايا وقت ننزلو على كذا كوشي. مش هذايا وقت معناها معناتها وقت اللي باش يدخل الابليكاسيون هذه مثلا وكي يلقى الدعاء طول ما غير معناها ما يدخل الجوجل ولا حاجة معناها هكا طول معناها الدعاء. كما قلت معناها مش على خاطر السبب هذاك انه هذه تسمى حاجة أساسية في رمضان معناها عنده الدعاء الخاص به. دونك استقل هنا لابي كنعاد نبدأ اليوم سونتري. دونك باش نبدأ فيها بسيط a special prayer in رمضان. معناتها هذا دعاء خاص في رمضان. نحطو إيماج بعدها
مثلا اوكي 15. اوكي دونك توا كذا كلشي نزيد نصغر فيها شوية كاحل. دونك باش نكتبو فيها كليك دي سكوير. هاي دونك هنا نحطو arrangement horizontal et afficheur web. Aussi bouton suivant. Maintenant, on passe à la programmation. Donc là, quand case à cocher changer, si case à cocher numéro 1, vérifier. Appeler afficheur web. نجيبولو اللين هدايا déjà هدايا الموضوع في رمضان. Donc on va copier ce lien et on va coller ici. Sinon هذه تولي باغت. واخر حاجه quand bouton à cliquer on va ouvrir le screen numéro 6. Donc ouvre un autre écran وهي 2 6.
ديما نسجلو البروجي، خاطر متعرفش كيفاش ساعات تفسخ هكا في الهوا الكل. دونك توا نتعداو لسكرين نيميرو 6 اللي هي اخر سكرين في الابليكاسيون هذيا. دونك في السكرين هذيا انا ما عملت حتى شيء، جوست ما خاطر نعرفوا احنا معناتها في مناسبات كيما هكا رمضان والعيد، عيد الاضحى وعيد الفطر كل ديما نهنيو بعضنا، معناها تهاني كل شيء نتمنى معناتها لبعضنا معناتها ديما نهنيو بعضنا بالمناسبات كيما هكا. دونك انا بالنسبه هذيا معناها حبيت نعمل image de fond اللي هي كما نقولوا احنا فيها كيف تهاني معناها اما بالانجلي puisque l'application معناها بالانجلي. Dear any name here, may Allah keep you away from harm and trouble as you fast and you pray on Ramadan. May all of you sin be forgiven and may you be blessed with peaceful life for each day ahead. Ramadan Mubarak. زيدا حبيت لنا توا خاطر مادام اخر سكرين في الابليكاسيون انه نزيد بوطون. اول حاجه البوطون هذا باش دونك هو اخر حاجه باش تخرجنا من السكرين هذيا. دونك وقت معناتها وقت باش نزعل البوطون هذايا. دونك كيف مثلا كيف باش نصبوها احنا هذيا. دونك الابليكاسيون هذيا كيف نصبوها ابليكا سور نوتر تليفون سمارت فون. دونك وقت نكليكيو على البوطون هذايا دونك باش تاخذ الابليكاسيون وحده. حاجه اخرى حبيت معناها زيد ندخل نعمل صوت المرة هذيا. دونك باش نقول هابي رمضان تو all معناها حتى معناتها هكا معناتها اللي يخرج هكا كما قلنا نهنيوه بالمناسبة هذيا. ننهيو دونك باش نكتب هنا aussi thanks a lot for your attention. وبما انه معناها خاطر مش الناس الكل باش يجي بالهم معناتها انه هكايا معناتها هذه انا كتبت thanks a lot for your attention معناها انها تكون بوطون. دونك انا طرحت اني نزيد بوطون اخر اللي هو باش يبين لنا اللي هذايا مش بوطون هذايا image نخلوها هكذا. اوكي وهنا زادا لابيل اوسي نكتبو فيها click here click دونك توا جوست باش بروغرامي بوطون نزيدو بالطبيعة الليكتور. دونك نديرو فيها هادي كما هاكم زادا.
سامحني مش هذه دقيقة. غلطت في التسجيل. هذه هي آخر حاجة باش نقولها معناها في الآخر. Donc, on va programmer le bouton. Donc, quand je clique sur le bouton 1, appeler vecteur, on va commencer. Et maintenant, fermer l'écran, fermer l'application. Donc هكا كنا كملنا معناها tous les étapes de notre application. J'espère que vous aimez mon travail. Et merci beaucoup pour votre attention.